beni başkası tutmuş bana ne, gözleri de yabancıdamış bana ne. Yadi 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 المشاعر يادي يادي يادي. حلقة جديدة مع الإعلامية نانسي السيد عبر شاشة نيو فيجن استقبلت فيها النجمة ستار أكاديمي اللبنانية شانتال جعجع. هذه هي شانتال جعجع. شانتال اسم لمع نجمه بعالم الفن. طبعا رح نحكي عن كثير تفاصيل، ولكن ايضا لما نسمع هالاداء، لما نسمع هيدا الاحساس، لما نسمع هيدا الكلام، وخصوصا عم بيطلع من لسان اكثر من رائع. مين عم بحكي عن انسانه عن جد متواضعه بكل ما للكلمه من معنى، وهيدا التواضع يمكن قليل ما نلاقيه بمعظم الفنانين، وخصوصا يلي عم بيسطروا اروع الاغاني. اهلا وسهلا فيك شانتال. اهلا وسهلا. انا مبسوطه فيك كثير اليوم. انا كمان. ببداية الحلقة تحدثت شانتال عن رسالتها الفنية وكيف بتحول الحزن إلى فرح وإلى طاقة إيجابية. شانتال، اليوم أنت موجودة على الساحة، بدنا نحكي عن بداياتك، بدنا نحكي عن انطلاقك، بدنا نعرف أيضا المشاهدين خاصة بالخارج لكل الجاليات اللبنانية أيضا اللي عم بتابعنا، شو هي رسالتك اليوم؟ رسالتي إني وصل صوتي طبعا من خلال أحاسيسي، مشاعري، حتى لو كانت مشاعر يمكن نيجاتيف فينا نحولها لشيء حلو. حلو يعني بتحولي الوجع لشيء حلو. مين عن جد كل حدا منا اليوم في جوات هيك يمكن جرح، يمكن وجع، يمكن حزن، شجع. الشطارة إنه اليوم تحولي كل شيء نيجاتيف لبوزيتيف. شانتال جعجع صرحت عن اختيار لجنة ستار أكاديمي إلها بعد عدة محاولات. شو تخبرينا عن هذه التجربة تحديدا هيك أول ما فتي على ستار أكاديمي؟ بدنا نحكي عن ستار أكاديمي رغم كثير شاركتي بكثير برامج. رح نحكي هلا طبعا بعد عدة محاولة إنه أنا أقدم على كذا برنامج، وقع الاختيار علي بستار أكاديمي، وكان عندي فرصة أنا مرتين قدمت على ستار أكاديمي. قدمت على ستار أكاديمي وذا فويس، كل البرامج قدمت عليها، يعني كان عندي هذا الشغف، كنت صغيرة وكان عندي هذا الشغف، فأنا بدي أوصل. ليه اخترت برامج المواهب تحديدا؟ رغم انه اليوم بعصر السوشيال ميديا كثير عم بيوصلوا صوتهم، عم بيغنوا، عم بيأدوا، عم بينجحوا اكثر، بتعتبري انه البرنامج الهوية تحديدا ممكن يوصل طبعا اكيد لانه بيعطيك السوشيال ميديا، بيعطيك قصص بوزيتيف اكثر من السوشيال ميديا. اليوم السوشيال ميديا شوي المنافسه صارت كثير كبيره، صار مين ما كان بيطلع على السوشيال ميديا بيصور حاله بينزل سوشيال ميديا، بينما البرامج بتعرف مين تختار، بتعرف الاصوات اللي بدها تختارها، مش بس ترتكز على الصوت، بترتكز على الكاركتير، بترتكز على الشكل، بترتكز على كل المواصفات اللي بحاجه لها فنان بكل معنى الكلمه. كيف عبرت شانتال عن صعوبة إتقان اللهجة العراقية والتركية؟ اليوم كثير من الأشخاص اللي طلعوا من برامج المواهب وغابوا، شو عملت شانتال لتبقى على الساحة الفنية؟ صراحة أنا اضطريت غيب كمان مثلهم لأنه كنت بعدني صغيرة وكان عندي دراستي، بعد ما خلصت دراستي كان عندي الهندسة، عملت انتيريور، فكان بعد عندي سنة لأتعلم، واضطريت اني غيب، يعني اضطريت اني شوي اهتم بدرسي اكثر، ولما اللي خلصت رجعت من اول وجديد عم اسس حالي من اول وجديد. طبعا تتغني بعدة لغة صعبة اول المشوار، صح، وخصوصا في مخارج حروف. صح، يعني في لهجة معينة، في مخارج حروف. استصعبت العراقي بالاول، بس ضليت عم بسمع، بعد يمكن اللهجة منك 100% متمكنة منها، صح، خصوصا إذا أتقنتيها. صح، بس بعتبر حالي إني قطعت يعني أكثر من 60% من اللهجة شوي. والتركة كانت أكثر شيء يعني على السمع، وحتى جوجل واسمع كيف عم يلفظوها، بس كان عندي إصرار إني أحفظ، إني يعني طور من حالي. شو قالت شانتال عن تهذيب الصوت ومين عم بيساعدها بالفوكاليز؟ عم برن صوتي مع أستاذي اللي أول من رافقني بهذا الدومين هو توني البايع، أكيد بنوجه له تحية. وبعدني لليوم يعني هو بيساعدني، بقدر لا ما تعملي هون اعملي هيك. أكيد توني البايع أساسا يعني من الأشخاص المحترفين اللي شكوا بهم بنرفع من القبعة.
شو بتعني للحياة بكلمتين كيف علقت شانتال؟ ولازم تخليها تكسرك. فبعد كل مرة بتوعي فيها لازم الإنسان يرجع يوقف من أول وجديد ويقول إنه لا أنا ما رح أخلي شيء بالحياة يكسرني. الحياة عبارة عن أمل، عبارة عن شجاعة. عن المنافسة والاستمرارية بالفن، شو هي نصيحة شانتال لكل فنان جديد؟ اليوم إذا فينا نقول عدد الفنانين بتزايد كتير كبير، برأيي كيف الفنان ممكن ياخد حقه؟ طبعا مثل ما قلت لك المنافسة شوي صارت أعلى يعني. لازم واحد يثابر، لازم يشتغل على حاله. وآخر فترة صرت أحس إنه في مثل بيقول ما بيحك جلدك لضفرك. أما عن الديو الغنائي فمين بتفضل شانتال؟ بعرف ولا مرة خطرت الفكرة على راسي يعني، بس أكيد إذا صارت طبعا بدي ريت معين مش مثل راغب علامة مثلا. بتمنى